مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية. اليوم معزومين بالمطعم على فطور صباحي، جمعة صديقات. كلش حلوة كانت الطلعة. هنا هاي نروح للمطعم الصبح، هاي تقريبا ساعة 7. المكان كلش حلو كان والطريق هادئ. كانت القعدة كلش حلوة. رحنا بس البنات بدون أطفال. هنا وصلنا للمطعم، تدرون يعني الساعة 8 بعد يقبط المكان، فرحنا من وقت. هاي الطابق الثاني، هاي نزل الفطور. احنا كنا 5 بنات. ما شاء الله كلش الأكل كان طيب، والمكان حلو ونظيف ومرتب، وخير من الله. هذا كل الأكل بقى. غيرنا شوية جو وقعدنا. هاي شوفوا الفطور بنات، كل شي أجبان، كرواسون، فطائر، لحم بعجين، مخالم، شوربة، مربى، عسل، حمص بطحينة، فلافل، شنو يعجبكم كل شي نزل، من كل شي شوية. هنا أنا هاي اتصور لكم من فوق. اكو هو 3 طوابق، وحتى اكو طابق خاص للأطفال يلعبون بيه ألعاب مال أطفال، إذا يعني العائلة شوية تريد تستراح أو تقعد بدون أطفال فيساعدون أولادهم للألعاب. أكثر شي هذا الطابق كان للبنات، وجوه همين عوائل، وفوق أكو بعد طابق. هنا تقريبا بقينا 12 أو أكثر من 12. بعدين رحنا نزلنا جوا. بنات هذا المطعم جديد كلش حلو، وأكله راقي ونظيف، كلش عجبني المكان، بارد وهادئ، وأحلى شي بيه العوائل، يعني حلو قعدتهم، يعني الشباب لهم مكان خاص والعوائل مكان خاص. هاي برا الحديقة مال المطعم. دا ننتظر السيارة لأن الموظف راح يجيبها من البارك. ظلينا برا شوية ننتظر 5 دقايق لأن كلش ازدحام. هاي الحديقة شقد حلوة. شوفوا جمال الأشجار، هاي نخيل الزينة كلش حلو. هنا هاي العوائل كلها تنتظر سياراتهم، موظفين ما شاء الله مجموعة كبيرة ياخذون السيارات، وبعدين قبل لا تطلعين من المطعم تضغطين على الباركود هو يجيب لك السيارة. حتى هاي برا الحديقة الجو يجنن ما شاء الله. العوائل هواية من الصبح جايين يعني للفطور وعلى الغداء. وهنا خلصنا ورجعنا احنا والبنات البيت اختي. هاي طريقنا مال عودة. هنا سوت اختي بالفرن دجاج وخضار مشوي. وسوت مقلوبة، يعني هذا كله بدون تقلى، تبلته ورشت له زيت زيتون وسوت مقلوبة تجنن. بنات لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات. دمتم في حفظ الرحمن، مع ألف سلامة.